tout le monde ماشي راني ميزامي ان شاء الله تكونوا كاع بيان. دونك في الفيديو هذه حبيت نعطيكم دو سيت اوفيسيال. لو بروميي سيت تدخلوا باش تفيريفيو لوفر تاعكم نتاع لا لوتري اسكو اكسبتيو بيان نو. الدوزيام سيت تلقاوه في السيت اوفيسيال دي لوتري. دونك سيو راك جيسكا لا فان باش تعرفوا لي ديتاي كونسيرنون لي دو سيت هادو باش تفيريفيو لوفر تاعكم اسكو اكسبتيو او بيان نو باش ديروا لانسكريبسيون. ليتس جو. دونك في لا فيديو هذه راح نعطيكم ان سيت في الشباب، ان سيت بور فيريفي فوتر فوتو اسكو اي اكسبتي او بيان روجتي. دونك هاوليك السيت واسمو فيريفيكاتور دو فوتو دي في لوتري. تكليكيو هنا فوالا السيت كي داير كيما راكم تشوفوا. هنا نكليكيو باش نتيليشارجيو لا فوتو ونشوفوا اذا اكسبتي ولا لا. نحوسو على لا فوتو هنا فوالا نديرو هذه. السيت راح يدير تريتمون نتاع لا فوتو فوالا. فوالا ريزولتا دو فيريفيكاتور دو فوتو كيما راكم تشوفوا. دونك لا طاي دو فيشي اون كيلو اوكتي اي كوريكت، لا hauteur et la largeur de l'image sont correctes, la taille de la tête est correcte, les ions sont situés dans la plage appropriée, fond semble bon. Voilà. Donc la photo هذه تصلح باش ديروا بها الانسكريبسيون 100% كما راكم تشوفوا. بويسك كاع الشروط لي كونديسيون دوموندي سون كوريكت كما راكم تشوفوا. دونك السيت هذا مليح باش ديروا فيريفيكاسيون دو فوتر فوتو بور سافوار اذا لا فوتو هذه اكسبتي او بيان نو. تاني راح نوريكم تطبيق واحد اخر. ندخلو في السيت اوفيسيال كما راكم تشوفوا dvprogram.state.gov. تهبطوا لتحت كليكيو فوتو اكزامبل. تجيكم لاباج هذه كما راكم تشوفوا هاي ديك. تكليكيو هنا فوتو طول. فوالا هاي ليك لاباج كيما راكم تشوفوا هكذا دايره لاباج. هنا باش تشوفوا اسكو لا فوتو اي اكسبتي او بيان نو تكليكيو هنا شوز فوتو هنا. ندخلو هنا ندخلو لي زيماج باش نخيرو اون فوتو. نخيرو هذه فوالا. فوالا ريزولتا هنا يقولوا باللي يور فوتو داز نوت نيد كروبينغ فوتو ديمونسيون ار 600 x 600. واش معناتها خاوتي؟ انا سقسيت كاع لي سيبر لي يديروا لانسكريبسيون. لا ريبونس كانت لا فوتو هذه اي اكسبتي بور فير لانسكريبسيون بيسك كاين بزاف ناس يقولوا باللي كي تلقى لاكاز هذه روج معناتها لا فوتو هذه ني با اكسبتي. لا خاوتي سقسيت في لي سيبر لي يديروا لانسكريبسيون وكاع الناس اللي يديروا لانسكريبسيون دي فيلوتري قالوا لي باللي كي تخرج لك لا فوتو هكداك معناتها لا فوتو اي اكسبتي. وعلاش؟ هنا باسكو لا فوتو عندها لي ديمونسيون دوموندي 600 x 600. دونك هنا في السيت on n'a pas besoin de cropping ou bien pour modifier le cadre de la photo كما راكم تشوفوا. فوالا دونك هذه لا فوتو هذه اي اكسبتي بور في الانسكريبسيون 100%. تاني عندكم
ان دوزيام كا كيما راكم تشوفوا هنا كي تخرج لكم لا فوتو اون فير وتحت كليكيو اكسبتي، ديرو تيليشارجي فوتر فوتو. تاني الكان هذا الدوزيام كان هذا تقدروا ديروا به الانسكريبسيون عادي. فوالا نشوفوا اون اوتر فوتو وين تخرج لنا اون فوتو روجتي. كليكيو هنا نحوس لكم على ليكزامبل اون فوتو ني با اكسبتي. نشوفوا ميزيماج نخيروا هذه بار اكزامبل. هذه كيما راكم تشوفوا هنا your photo has been rejected for the following reason. Image is overly compressed. Please use compression ratio that is less than 22.1. نديرو برك تراديكسيون هنا باش نشوفو واش يقولو اكزاكتومون. دونك traduction français باش نفهمو. Votre photo a été rejetée pour les raisons suivantes. L'image est trop compressée. Veuillez utiliser un temps de compression inférieur à. فوالا هنا لازم تنقصوا شويه في لا كومبريسيون تاع لا فوتو كيما راكم تشوفوا. دونك لا فوتو هذه ني با اكسبتي. فوالا نخليكم كاع لي فوتو اكسبتي اي نو اكسبتي في لا فيديو هذه، تلقاو كاع لي زيكزامبل. دونك ان شاء الله تعجبكم لا فيديو، ان شاء الله جي بين اكسبليكي. عطيتكم زوج مواقع اوفيسيال بور تفيريفيو لا فوتو نتاعكم اسكو اكسبتي او بيان نو بور فير لانسكريبسيون ابخي. دونك البريمي سيت فيريفيكاتور لا فوتو ديفي لوتري. دوزيام سيت او بيان التطبيق هذاك في السيت اوفيسيال كيما راكم تشوفوا ديفي لوتري بور la rentrée 2023. Donc mes amis, la photo est très importante pour faire l'inscription. Faites attention avant de faire vos inscriptions. Vérifiez la photo نتاعكم est-ce que acceptez les conditions demandées في السيت باش ديروا l'inscription. Ne ratez pas vos chances à cause de ça. Donc partagez la vidéo le maximum mes amis pour bénéficier de ces informations là. Max de like. ميرسي. تحياتي لكم. فيرنس فلوكس. بون شانس à tous. ان شاء الله تكونوا parmi les personnes sélectionnées pour DV Lottery 2023. باي، à la prochaine vidéo ان شاء الله.